السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب دليل العظمة لمؤلفه روبن شارما. لست معلما. كنت ذات مرة أوقع للقراء على كتبي في إحدى المكتبات في مدينة بنغالور بالهند، عندما سمعني أحد الأشخاص أقول إنني لست معلما، فاقترب مني وسألني: لماذا يضايقك أن يقول الناس عنك إنك معلم؟ إن كلمة غورو في اللغة السنسكريتية لغة الهند القديمة مكونة من المقطع جو بمعنى الظلام والمقطع رو بمعنى يبدد، وبالتالي فإن كلمة غورو ببساطة تدل على الشخص الذي يبدد الظلام ويجلب مزيدا من الفهم والإدراك والتنوير. ملاحظة لطيفة جعلتني أفكر. في كل يوم سوف تفتح لك الحياة نوافذ صغيرة من الفرص، والطريقة التي تستجيب بها لهذه الفرص هي التي ستحدد مصيرك في النهاية. تخلى عن هذه الفرص وستصبح حياتك تافهة ومتواضعة. استشعر الخوف وانطلق صوب هذه الفرص رغم كل شيء، وستصبح حياتك عظيمة وحافلة. إن الحياة أقصر من أن تعيش على هامشها. لا شيء يفشل كالنجاح. عطلة نهاية الأسبوع الماضي اصطحبت أطفالي إلى المطعم الإيطالي المفضل لدينا، فمأكولاته وأطعمته غاية في الروعة، غير أن الخدمة في هذا المطعم سيئة جدا كما هي في معظم الأماكن. لماذا؟ لأن المطعم مكتظ بالناس، ولأنهم يعملون بشكل جيد فإنهم يأخذون هذا النجاح على أنه أمر مسلم به. وأنا أحب التقاط الصور. علمني والدي أن أسجل رحلة حياتي بالصور، ولذلك فأنا عادة ما أحمل معي كاميرا صغيرة. المهم أنني طلبت من النادلة أن تتكرم وتلتقط صورة لنا ونحن نتناول المكرونة الإسباغيتي، فردت بهذه الإجابة الجافة المقتضبة: ليس لدي وقت. شيء لا يصدق. مشغولة لدرجة أنه ليس لديها 5 ثوان لكي تسعد أحد عملائها. مشغولة لدرجة تجعلها لا تقدم هذه المساعدة البسيطة. كلما أصبحت أنت وشركتك أكثر نجاحا، احتجت لأن تتعامل مع عملائك بقدر أكبر من التواضع وتظهر لهم قدرا أكبر من التفاني. كن نجما في العمل. ليس من الضروري أن تتبوأ أعلى المناصب لكي تؤدي أفضل عمل ممكن. وهذه النقطة تجعلني أفكر في كلمات دكتور مارتن لوثر كينغ الابن، وهو أحد الأبطال في نظري، والذي أشار ذات مرة قائلا: إذا دعي الرجل لأن يكون كناسا للشوارع يجب أن يكنسها بنفس مهارة مايكل أنجلو وهو يرسم لوحاته، أو بيتهوفن وهو يؤلف موسيقاه، أو شكسبير وهو يكتب الشعر. يجب أن يكنسها جيدا بحيث يتوقف كل من يراها ويعلق قائلا: ها هنا عاش كناس عظيم أدى مهمته بإتقان وبراعة. أيامك تحدد حياتك. فكرة مهمة. أيامك هي نسخة مصورة من حياتك، فبينما تعيش ساعاتك تخلق سنينك، وبينما تعيش أيامك تصيغ حياتك. إن القرارات الصغيرة تؤدي بمرور الوقت إلى نتائج ضخمة. كل الأيام مهمة، ولا يوجد يوم واحد غير مهم. تناول القهوة مع غاندي. القراءة هي واحدة من أفضل الطرق التي أعرفها للمحافظة على النجاح والتفوق. إن قراءة كتاب لشخص تجله وتقدره تتيح لك أن تكتسب شيئا من عبقريته وذكائه. وبعد أن تنتهي من قراءة كتاب مهم، فمن المؤكد أنك لن تصبح كسابق عهدك. وكما أشار أوليفر ويندل هولمز: متى اتسع عقل الإنسان بفكرة جديدة، فمن المستحيل أن يعود إلى أبعاده الأصلية مرة ثانية. كما أن الحكمة القديمة صحيحة: إذا تعلمت كيف تقرأ ولم تقرأ فكأنك لم تتعلم القراءة في الأساس. لذا خصص وقتا كل يوم تقضيه في قراءة شيء مفيد. املأ عقلك بأفكار ضخمة وآراء متألقة. استعن بالكتب لتغمر روحك بالأمل والإلهام.
أقدم على المخاطرة. يعرف أينشتاين الجنون على أنه فعل نفس الأشياء مع توقع نتائج مختلفة، غير أن الغالبية العظمى من الناس يديرون حياتهم بهذه الطريقة، ولكن السعادة الحقيقية لا تأتي إلا عندما تتحلى بالجرأة وتقدم على المخاطرة. نعم، سوف تبدأ في التعرض لمزيد من الفشل والإخفاق، ولكنك في نفس الوقت سوف تبدأ في تحقيق المزيد من النجاحات. إن الفشل هو مجرد جزء من عملية الوصول إلى مكانة متميزة، وقد قال مستشار الإدارة توم بيترز: الفشل هو علامة التفوق والتميز. إن أفضل الشركات في العالم قد تعرضت للفشل أكثر من الشركات العادية، وأنجح الأشخاص في العالم قد تعرضوا للفشل أكثر من الأشخاص العاديين. استمتع بالنسمات الرقيقة. في عصرنا هذا، عصر الرغبة في المزيد والحاجة للمزيد وامتلاك المزيد. وعلى عكس الاعتقاد السائد، فإن كتابي الراهب الذي باع سيارته الفيراري لم يكن دعوة ضد كسب المال والاستمتاع بحياة طيبة. كانت رسالتي الأساسية في هذا الكتاب ببساطة هي: تذكر دائما الشيء الأهم الذي يضمن لك أن تحيا حياة عظيمة ورائعة. لك أن تقتني سيارة BMW، أو ترتدي أزياء من أفخم الماركات العالمية، أو تقيم في أحد فنادق فور سيزونز، أو تكسب أموالا طائلة. لو كانت هذه هي الأشياء التي تجعلك سعيدا. ولكن من فضلك لا تغفل عن تلك الكنوز الأساسية والجميلة في نفس الوقت، كالعلاقات والروابط الإنسانية العميقة، واستكشاف العالم وإدراك روعة وجلال الطبيعة، أو كمشهد الغروب الخلاب الذي يملأ روحك بالمشاعر والأحاسيس المرهفة، أو القمر لحظة اكتماله وسط سماء عامرة بالنجوم. إن أفضل متع الكون تكون أبسطها في بعض الأحيان. خصص وقتا للتفكير. تناولت العشاء مؤخرا مع واحد من أنجح الرؤساء التنفيذيين في آسيا، ولما سألته عن سر نجاحه الفذ ابتسم وقال: السر هو أنني أخصص وقتا للتفكير. في كل صباح يقضي هذا الرجل 45 دقيقة على الأقل مغلقا عينيه ومستغرقا في تفكير عميق. وليست هذه جلسة تأمل، ولكنها جلسة تفكير. أحيانا يحلل تحديات العمل، وأحيانا يفكر في أسواق جديدة، وأحيانا أخرى ينهمك في استكشاف معنى لحياته. كثيرون يقضون أفضل ساعات أيامهم منهمكين في العمل. أخبرني أحد عملائي مؤخرا قائلا: أحيانا أجدني مشغولا جدا لدرجة أنني لا أعرف حتى فيما كان هذا الانشغال. كما لو كنت قد أضعت وقتك وطاقتك وقدراتك في تسلق جبل ما لتكتشف بمجرد وصولك إلى قمته أنه ليس الجبل المقصود. وقد عبر بيتر داركر خبير الإدارة عن هذه الفكرة ببراعة قائلا: لا شيء أقل نفعا من أن تتفنن في أداء ما لا يجب أداؤه على الإطلاق. القيادة تبدأ لحظة بذل الجهد الإضافي. تأمل هذه الفكرة من فضلك. أعتقد أنها فكرة عميقة الأهمية. إن من يشيدون لأنفسهم حياة مهنية فذة ويعيشون حياة رائعة هم أولئك الذين يقضون معظم أوقاتهم في بذل جهد إضافي. نعم، الأشخاص العاديون لا يقضون وقتا طويلا في بذل جهد إضافي، ولكن من قال إنك شخص عادي؟ النقاط المرجعية. سوف تأخذك نقاط المرجعية الإيجابية نحو طريقة جديدة لرؤية الأشياء، وستفتح أمامك أبوابا لم تكن تعرفها أبدا. ويعتبر لانس أرمسترونغ نقطة مرجعية عظيمة في الإصرار والمثابرة، ووالدي نقطة مرجعية عظيمة في النزاهة والاستقامة، ووالدتي نقطة مرجعية ممتازة في العطف والحنان، وأبنائي نقطة مرجعية رائعة في الحب غير المشروط. ونيلسون مانديلا هو نقطة مرجعية متألقة في الشجاعة والإنسانية. من خلال التركيز على نقاط مرجعية متميزة ورائعة، فسوف تدرك المزيد والمزيد من طاقتك وإمكاناتك. إنك ستؤدي دورك كإنسان بشكل أعظم بكثير إذا أحسنت اختيار من تقلدهم وتحذو حذوهم. العمل مسألة علاقات. يرغب الناس في معرفة أنك شخص حقيقي، أنك شخص مهذب وعطوف وجدير بالثقة. يرغبون في الشعور بك والإحساس بك والنظر في عينيك ليروا معدنك الحقيقي.
يرغبون في معرفة شغفك تجاه ما تدافع عنه أيا كان، وعندما يستشعرون أن ظاهرك كباطنك سوف يفتحون لك أيديهم وقلوبهم. ولهذا أدعوك بشدة إلى أن تخرج من مكتبك وتتجول. إن التواجد مع الناس يحدث أشياء طيبة، فلا شيء سيحدث حتى تتحرك أنت. وتذكر أنه قبل أن يمد الناس أيديهم إليك يجب أن تمس قلوبهم، وأن العمل مسألة علاقات. دروس في الحياة من سبونج بوب. 4 دروس يستطيع سبونج بوب تعليمها لنا حتى نحصل من الحياة على سعادة أكبر وبهجة أكثر. الدرس الأول: كن متفائلا على الدوام. الدرس الثاني: قدر الآخرين. الدرس الثالث: كن على حقيقتك. الدرس الرابع: اضحك واستمتع. فلا يفيدك أن تكون ناجحا إذا كنت تشعر بالحزن، هذا شيء غير منطقي على الإطلاق. نعم، حاول الوصول إلى قمة الجبل، ولكن استمتع بالرحلة أيضا. إن الحياة لم يقصد منها أن تكون محنة، وإنما قصد منها أن تكون احتفالية. استمتع إذن بسعيك وتحقيقك لأعز أحلامك. كيف تصبح أكثر سعادة؟ أخبرني أحد عملائي مؤخرا، وهو يعمل رئيسا تنفيذيا، أنه عندما كان صغيرا كان يحب أن يقوم بجولات طويلة بمفرده على دراجته. توقفت عن فعل هذا عندما أصبحت أبا، وعندما استحوذت علينا متطلبات العمل. إن الحياة أصبحت أكثر تعقيدا، ولكن تلك الأوقات التي كنت أخرج فيها على دراجتي تعد من أمتع أوقات حياتي. ما يجب أن تفعل: قم بعمل قائمة بأفضل 10 أشياء تشعرك بالشغف، ثم أدخل هذه الأنشطة في جدول مواعيدك الأسبوعي. عندما تعاود القيام بتلك الأشياء التي كانت ترفع معنوياتك وتشعرك بالبهجة، فإنك بذلك تعيد صلتك بتلك الحالة من السعادة التي ربما تكون قد فقدتها. اعمل بجد، تكن محظوظا. لا أحد من الأشخاص الناجحين نجاحا باهرا الذين تعاملت معهم كمدرب على القيادة قد بلغ هذه المكانة إلا لأنه كان يعمل أكثر من كل من حوله. فبينما كان الآخرون يشاهدون التلفزيون في منازلهم أو غارقين في النوم، كان هؤلاء العظماء الذين تركوا بصمتهم في هذا العالم وجعلوه أكثر قيمة بصورة هائلة يستيقظون من نومهم مبكرا ويعملون لساعات طويلة ويعلنون للحياة أنهم مخلصون لأحلامهم. اكتشف عبقريتك. ركز على مجال معين أو مهارة معينة بإخلاص وعزم شديد على تحقيق تحسن يومي وشغف للوصول إلى التفوق والتميز. وفي فترة تتراوح من 3 إلى 5 سنوات سوف تجد أنك أصبحت تعمل بمستوى من الإتقان والكفاءة يجعل الناس يصفونك بالعبقرية. إن التركيز زائد التحسن اليومي زائد الوقت يساوي العبقرية. وتحضرني هنا قصة عن بابلو بيكاسو. في أحد الأيام رأته امرأة في السوق، فجاءته بقطعة من الورق وقالت له بسعادة وحماس: سيد بيكاسو، إنني من أشد المعجبات بك، فهل يمكن أن ترسم لي شيئا؟ فاستجاب لها بيكاسو بسعادة ورسم لها لوحة سريعة، ثم ابتسم وهو يقدمها لها وقال: ستساوي هذه $1,000,000. فردت المرأة بدهشة وإثارة: ولكن سيد بيكاسو، إنك لم تستغرق إلا 30 ثانية فقط لترسم هذه التحفة الفنية الصغيرة. فضحك وقال: سيدتي الفاضلة، لقد احتجت إلى 30 عاما حتى أتمكن من رسم هذه التحفة الفنية في 30 ثانية. استمع ضعف ما تتكلم. إن الإصغاء باهتمام إلى شخص ما هو إحدى أفضل الطرق التي أعرفها لإظهار الاحترام لهذا الشخص وتكوين صلة إنسانية عميقة معه. عملاؤك يشترون بقلوبهم. كتب كيفن روبرتس الرئيس التنفيذي لشركة ساتشي أند ساتشي في كتابه الرائع The Future Beyond Brands Love Marks: على مدار 35 عاما قضيتها في مجال الأعمال وثقت دائما بمشاعري. ثم يستشهد روبرتس بما قاله دونالد كالن طبيب الأمراض النفسية والعصبية: الفرق الأساسي بين المشاعر والمنطق أن المشاعر تؤدي إلى أفعال، بينما يؤدي المنطق إلى استنتاجات. نقطة مهمة مثيرة:
يتحرك البشر عندما يتم تحريك مشاعرهم. تعلم قول لا. في كل مرة تقول فيها نعم لشيء غير مهم، تقول فيها لا لشيء مهم. إن الموافقين دائما رجالا ونساء لا يمكنهم أبدا فعل أي إنجاز عظيم، وهناك قيمة ضخمة في تعلم قول لا وإتقان ذلك. قل لا للصديق الذي يرغب في ملاقاتك على المقهى لينهمك في القيل والقال. قل لا لزميلك في العمل الذي يرغب في إشاعة سلبيته وتشاؤمه. قل لا لقريبك الذي يسخر من أحلامك ويجعلك تتشكك في نفسك. قل لا لكل الالتزامات الاجتماعية التي تستنزف وقتك. أحرق مراكبك. لم أنسى أبدا قصة المستكشف الشهير هيوناندو كورتيز. لقد نزل على شواطئ فيراكروز بالمكسيك في عام 1519 وأراد أن يغزو بجيشه هذه الأراضي من أجل أسبانيا. خاض معركة ضارية، عدوا شرسا ومرضا قاسيا مع ندرة الموارد وقلة الإمدادات. وبينما كان الجيش يسير نحو المعركة، أمر كورتيز أحد ضباطه بأن يرجع إلى الشاطئ لينفذ أمرا واحدا: أحرق مراكبنا. هذا هو بطلي المفضل. إلى أي مدى يمكن أن يكون حضورك قويا ومؤثرا في العمل وفي الحياة إذا لم يكن الانسحاب والتراجع خيارا مطروحا؟ كم ستحقق من نجاحات كبيرة؟ اصنع قادة بسرعة. ثقافة القيادة هي الثقافة التي تجعل الكل يفكر كما لو كان صاحب المؤسسة، وهو ما يعني أنهم يركزون على الوصول إلى حلول بدلا من التركيز على المشكلات، ويؤدون دورهم المفروض من أجل تخفيض النفقات. ميل 4 دقائق. معظم الناس يعتبرون أن حدود رؤيتهم هي حدود العالم. إن الحياة التي تراها في هذه اللحظة بالتحديد ليست بالضرورة هي حياتك في المستقبل. قبل عام 1954 كان يعتقد أنه لا يستطيع أي عداء أن يقطع مسافة ميل في أقل من 4 دقائق، ولكن بعد أن استطاع روجر بانستر أن يتخطى هذا الحاجز، تمكن كثيرون من تكرار هذا الإنجاز البطولي وفي غضون أسابيع. لماذا؟ لأنه أظهر للآخرين ما هو ممكن، وأصبحت لديهم بذلك نقطة مرجعية جديدة. ثم بعد ذلك ومن خلال تسلحهم بهذا الاعتقاد الجديد تمكنوا من فعل ما كان يعد مستحيلا. وسع آفاقك. إن القيادة في العمل أو في البيت أو في المجتمع هي عمل منفرد بكل تأكيد، فهي بحكم تعريفها تعني أنك ستكون في الصدارة بمفردك، وأن عليك أن تسلك طرقا وعرة وموحشة، وأن تتحمل المسؤولية الكاملة عن النتائج في عالم يهوى اللوم والتهرب من المسؤولية. تذكر أن كل قائد عظيم أو صاحب رؤية أو مفكر شجاع قد سخر منه الناس في البداية، أما الآن فهم موضع احترام من الجميع، ولهذا عليك بتوسيع آفاقك. تخلص من القيود التي جعلتك مكبلا بالمستوى المتوسط وتخلى عن العامة. حول سير الراحلين ومعنى الحياة. عندما أقرأ عن الحياة التي عاشها الآخرون تصلني دائما إشارات عن أهم ما في الحياة، وقد اكتشفت أن سير الراحلين ممن عاشوا حياة مثمرة حافلة تقدم لنا جميعها نفس الأفكار والمعاني: الأسرة، الصداقات، الإسهام للمجتمع والحب. إنني لم أقرأ حتى الآن نعيا يقول مات بسلام وهو نائم وحوله المحامي وسمسار البورصة والمحاسب. لا، إن النعي يقول دائما إن الفقيد قد مات وحوله محبوه، ويشير إلى الأثر العظيم الذي خلفه الفقيد في العالم الذي يحيط به. وحتى تحيا حياة جميلة أقترح عليك أنك بحاجة إلى أن تسأل نفسك نوعية الأسئلة التي ستحفزك على التفكير بعمق والتركيز على أكثر الأشياء أهمية. اسأل نفسك هذه الأسئلة الخمسة اليوم، واكتب إجاباتك في دفتر يومياتك. تحدث عنها وفكر فيها. تخيل أن اليوم هو آخر أيام حياتك وأنك ترقد على فراش موتك، ثم اسأل نفسك: هل حلمت أحلاما خصبة؟ هل عشت حياتي كما ينبغي؟ هل تعلمت أن أعفو وأسامح؟ هل أحببت من صميم قلبي؟ هل عشت حياتي متواضعا
وتركت في الحياة أثرا ملحوظا؟ إن الوضوح يسبق النجاح بكل تأكيد، فأنت لا تستطيع أن تصيب هدفا لا تراه، ولذا عليك أن تطلق كل طاقاتك الآن. وهناك حكمة صينية تقول: أفضل وقت لزراعة شجرة كان منذ 20 سنة، ولكن الوقت الأفضل الثاني هو اليوم. ما الذي تدعو إليه؟ عندما نصف شخصا بأنه صاحب قضية، فنحن بذلك نشير إلى أنه قد وهب حياته لخدمة فكرة مهمة أو قضية عميقة، وجعل همه في هذه الحياة الدفاع عن هذه الفكرة ونصرة هذه القضية ونشر رسالته بين الناس. أين يذهب شغف معظم الناس بالعظمة؟ لقد كنا جميعا نمتلك هذا الشغف ونحن صغار. أردنا أن نكون أبطالا خارقين ورواد فضاء وشعراء ورسامين. أردنا أن نغير العالم وأن نقف فوق قمم الجبال. ثم تقدم بنا العمر وبدأت الحياة تضفي آثارها علينا. سخر البعض من أحلامنا، وعرفت الإحباطات طريقها إلينا، وبدأت الحياة تؤذينا وتؤلمنا. إن التفكير في هذا الموضوع يفطر قلبي، ولكن هذا هو ما حدث بالضبط. أنت هنا لكي تجد تلك القضية، تلك الغاية المهمة، وذلك المصير الذي سيأخذك إلى أعمق المستويات ويجعلك ترتفع وتسمو ويملأ قلبك شغفا. لا أعرف ما هو أهم شيء يجب أن تفعله في الحياة، فاكتشاف هذا الأمر متروك لك، ولكن ما أعرفه يقينا هو عندما تجد القضية التي تكرس لها حياتك، فستقضي وقتك كل يوم وأنت تشعر بالشغف والحماسة، وستكون على استعداد لأن تحرك الجبال من أجل نشر فكرتك والدفاع عن قضيتك. ما أفضل الأشياء التي أقوم بها لأظل في أفضل حالاتي وأطلق أقصى طاقاتي وإمكاناتي؟ وهذا هو ما توصلت إليه. أولا، الاستيقاظ الساعة 5 صباحا 5 أيام في الأسبوع. ثانيا، 60 دقيقة في التفكير العميق بعد الاستيقاظ مباشرة لتطوير الذات والتأمل الشخصي. ثالثا، جلسة مطولة لممارسة الرياضة 5 مرات في الأسبوع. رابعا، جلسة مساج لمدة 90 دقيقة كل أسبوع. خامسا، اتباع نظام غذائي متميز. سادسا، فترة لتدوين اليوميات في معظم الأيام. سابعا، فترة للقراءة كل يوم. ثامنا، عبارات التأكيد أو ما أطلق عليه عبارات النجاح على مدار اليوم. تاسعا، جلسة تخطيط أسبوعية علاوة على مراجعة أهدافي. عاشرا، محادثة واحدة على الأقل مع شخص ممتع كل أسبوع للمحافظة على مستوى حماستي. وفي حياتي ممارسات أكثر، ولكن هذه هي أفضل ممارساتي الشخصية. اختر منها ما يتناسب معك واستبعد ما لا يتفق. جدول مواعيدك لا يكذب. هناك عبارة قديمة تقول: ما تفعله يصرخ بأعلى صوته لدرجة أنني لا أسمع ما تقوله. تستطيع مثلا أن تقول إن أسرتك تحتل المكانة الأولى في دائرة اهتمامك، ولكن إذا خلا جدول مواعيدك تماما من أي وقت مخصص للأسرة، إذن فحقيقة الأمر هي أن حياتك الأسرية ليست أولوية بالنسبة لك. لا يمكن أن يكون هناك نجاح حقيقي وسعادة دائمة إذا كان جدول مواعيدك اليومي غير متناغم مع أعمق قيمك وأهم أولوياتك. تألق في دور الوالد. بعض العملاء الذين قمت بتدريبهم كانوا قد قدموا إلى المطار الصغير بالقرب من مكتبنا بتورنتو على متن طائراتهم الخاصة. كان أحدهم يقول لي شيئا مثل: روبن، أمتلك الكثير من المال كما أمتلك عددا من المنازل موزعة في كل أنحاء العالم، كما أنني شخصية ذائعة الصيت، ولكنني أشعر بحزن شديد. وعندما أسأل عن السبب، فعادة ما تكون الإجابة هي: لأنني فقدت أسرتي بينما كنت أبني عملي. ضع أسرتك وصحتك على رأس قائمة أولوياتك، فالأسرة مهمة. وما فائدة أن تحقق كل أحلامك وتجد نفسك وحيدا؟ احصل على ما تريد بينما تحب ما لديك.
يشجعنا بعض الخبراء على الاستمتاع باللحظة الحالية وتقدير ما لدينا، على أساس أن الكفاح المستمر من أجل المزيد ليس أمرا صحيحا، كما أنه هو المصدر الرئيسي للقلق وعدم الشعور بالرضا. ولكن هذا العالم قد بناه أناس شعروا بقدر من عدم الرضا تجاه ما هو كائن حولهم، وأدركوا أن باستطاعتهم فعل ما هو أفضل. عليك إذن أن تحب ما لديك، ثم انطلق للحصول على ما تريد. استمتع بتسلق الجبل، ولكن لا تجعل قمته تغب عن نظرك. تصرف كلاعب رياضي. من أفضل الطرق التي أعرفها للحصول على نتائج هائلة في معظم مجالات الحياة المهمة هي التدريب اليومي. إن اللاعبين الرياضيين الكبار يعرفون أن التدريب هو السبيل الوحيد للوصول إلى العظمة. لن تجدني أخبرك أبدا أنك تستطيع الوصول إلى أحلامك بدون أن تضطر إلى تقديم بعض التضحيات ودفع الثمن، وهذا الثمن هو التفاني وضبط النفس. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.